Bonsoir tout le monde, مساء الخير عليكم. مرحبا بكم sur ma chaîne Maïris sans gluten. Aujourd'hui, إن شاء الله, رايحة ن partager معكم une recette pour les amoureux تاع les dattes, الناس اللي تحب les dattes, التمر. رايحين نديرو البراج بدون غلوتين ou bien نسموهم aussi المثقبه تاع الغرس. بلا ما نطول عليكم، au fur et à mesure نخدموها، au fur et à mesure نقول لكم المقادير نتاعها هكا باش ما نطولش عليكم. في هاد الكيفية رايحين نحتاجو deux mesures de farine sans gluten، زوج عبارات تاع فرينه بدون غلوتين. Voilà، بعد ما نكونوا غربلناهم ناخذوا la semoule تاعنا والفرينه تاعنا نغربلوهم. ناخذوا deux mesures، زوج عبارات تاع فرينه بدون غلوتين، ونحتاجو سميد الذره، ثلاث عبارات تاع سميد الذرة بدون غلوتين، ثلاث عبارات، زوج فرينه وثلاثة دقيق، دقيق الذرة بدون غلوتين. Voilà، en tout نحتاجو خمسة، زوج فرينه وثلاثة دقيق الذره. Voilà، نحتاجو aussi مغرفه صغيرة تاع قهوة تاع ملح، كيما راكم تشوفوا، مغرفه صغيرة تاع قهوة تاع ملح. Voilà، j'espère que راكم تشوفوا. Voilà، نحتاجو aussi عبار تاع مارغرين بدون غلوتين، ونزيدو لها السمن، نص سمن ونص مارغرين ذايبين هكا. في la même mesure رايحين نديرو نصف زيت، ب la même mesure راني نعبر في الزيت، ندير نصفها زيت كيما راكو تشوفوا. نمسح هكا le bol نتاعي. نحتاجو aussi مغرفه صغيرة تاع عسل، كم نعرفوا العسل c'est un conservateur ويمد لنا بنه مليحة واحمرار شباب البراج نتاعنا. Voilà voilà، كيما راكم تشوفوا معايا راني نوجد في الحليب نتاعي، وناخذوا une mesure تاع الحليب، une mesure تاع حليب بارد ماهوش دافي، بارد. اولا نبدا نخلط المقادير نتاعي كامل مع بعضها، ندخل هذيك الزبدة والسمن والزيت، ندخلهم في الدقيق وفارينه، في الفارينه والدقيق بدون ذره، بدون gluten pardon، la semoule et la farine sans gluten. Voilà، نسيي نخلطهم هكايا، ندخل هذيك المارغرين في هذاك الفارينه والدقيق الذرة، نسيب avec les mains تاوعي، نسيي هكاك شغل راني ندير في الكسكس في الطعام. Voilà، une fois دخلوا هادو المقادير مليح. Voilà، regardez واش نتحصلوا. في هذه المرحلة نبدا ندير في الحليب نتاعي، في هذيك une mesure عبار واحد، نفس la mesure اللي استعملتها الفارينه والذرة وعبرت بها الزيت والزبده، نعبر بها الحليب، une mesure de lait. Voilà، j'essaie ندخل هذوك المقادير مليح، نلم la pâte نتاعي. Voilà، une mesure سوا سوا، انا تجيني une mesure سوا سوا في les 5 mesures، زوج فارينه وزوج دقيق الذرة. واش هي حاجة مهمة نقولها لكم، نسيت ما قلتها لكمش في البداية، كي نغربلوا الفارينه نتاعنا والدقيق، دوك نوريكم كي غربلتهم، هذاك اللي يبقى لي في ال passoire بعد ما نغربلهم نحتفظ به، نديرو فيه كاش بلاره ونحتفظ به. لماذا نحتفظ به؟ نستعملو كي ندير الطمينه، نحمصو باش ندير الطمينه نتاعي، ou bien كيما يسموه les Tunisiens الكعبوش. Voilà voilà، نلمها مليح. Voilà. J'espère que راكو تشوفوا مليح. Voilà. لم فقط. اصلا الغلوتين ما فيهش، c'est-à-dire la farine et la semoule ما فيهاش le gluten, contient pas de gluten, c'est-à-dire نلمها برك ما تتعجنش هي. نتحصل على هذه الكتله. Regardez, تجيني طريه ماشي يابسه. Voilà واش حبيت نقول لكم. ها على واش نتحصل بعد ما نغربل الفرينه نتاعي والذره نتاعي، la semoule de maïs، دقيق الذره. هذا اللي بقالي نحتفظ به كي نحب ندير طمينه ولا نحمصو وندير به الطمينه، نحمصو كذلك نعاود ندير فيه، c'est-à-dire le poulet نتاعي كي نديرو pané. عده استعمالات من بعد ان شاء الله رايحين نشوفوهم في d'autres recettes. Voilà, نغسل يديا ونرجع لكم. Voilà, راني نغسل في يديا ونرجع لكم، ما تتقلقوش، بقاو معايا هكا باش تفهموا كاع les étapes وديروه ان شاء الله وتنجحوا. Bon, نهضر لكم على الغرس. نحط هذا de côté. Voilà, نهضر لكم على الغرس نتاعي كيفاش درتلو. ناخذوا الغرس اللي يكون يتباع، نحولوا العظام نتاعو، نقوه مليح. الغرس كامل الناس تعرف في الغرس. ندلو نعجنو، bon, نحيلو كامل هذوك العظام وكاع، نعجنو مليح بشويه زبده، نديرلو à peu près une cuillère à soupe تاع مارغرين بدون غلوتين، ونديرلو شويه قرفه، la cannelle، شويه تاع le beurre، شويه تاع القرفه. نعجنو مليح، c'est bon. بعد ما نعجنو نديرو هكايا، voilà، على شكل دائره sur un papier sulfurisé هكايا، un papier transparent. نعجنها مليح ونخليها de côté. هاد المرحله ناخذ deux papiers cuisson كيما راكم تشوفوا، عندي deux papiers cuisson. رايحه نقسم هذيك la pâte نتاعي sur deux، نقسمها على زوج، ورايحه نفتح la pâte نتاعي. Voilà, ناخذ la pâte نتاعي كيما هكا، نسيي نفتحها دائره كيما راكم تشوفوا. Voilà, بعد ما تكون شربت كاع دوك السوائل وخدمتها، نفتحها على شكل دائره كيما راكم تشوفوا معايا. J'espère que راهي واضحه. Voilà, نفتحها على شكل دائره. Voilà, j'essaie بيدي دائما نسقمها، لاخاطش كيما نعرفوا الفرينه بدون غلوتين ما فيهاش العلك، يعني ما n'est pas élastique، يعني ليه ليه نحلوها et tout. Alors نسعفوها بيدنا باش نشكلوا الدائره نتاعنا، نشكلوا الدائره نتاعنا. Voilà, نبسط مليح العجين نتاعنا على شكل دائره، والحجم نتاعو يكون نفس الحجم تاع الغرس اللي درتو. Voilà, voilà, j'espère que راكم تشوفوا معايا. نخليها de côté. ناخذ la deuxième feuille، هذاك النص اللي بقالي قسمته على قسمت درت زوج على متساويين. نزيد نفتح العجينه الثانيه بنفس الحجم تاع العجينه الاولى، نفتحها مليح كما راكم تشوفوا. Voilà, نبسطها مليح، نسعفها، نشكل على شكل دائره غير بيدي، نسقمها حتى نتحصل على دائره مسقمه مليحه، نسقموها مليح الحواف نتاعها. Voilà, voilà, voilà. Et pour aller vite باش يجونا الدوائر كيف كيف، كي ناخذوا le papier cuisson تاعنا، واش نديروا له؟ نرسموا دائره، نرسموا دائره على الورق، على le papier cuisson. بال crayon ولا ناخذو طبسي ولا ونديرو الدائرة نتاعنا باش ça facilite كي نتبعو دوك الحواف تاع الدائرة اللي dessinيناها. Voilà نبسطها. Voilà regardez نتحصل على هذه. بعد ما نتحصل على هذه الدائرة ناخذ هذيك الدائرة تاع الغرس نتاعي، j'essaie باش نقلبها. Voilà regardez تجيني كيف كيف فوقها. Voilà نبسطها شوية. ناخذ هذيك la deuxième pâte اللي كنت ثاني فتحتها sur le papier cuisson، نقلبها délicatement بالعقل فوق la première. Voilà voilà j'essaie نسقمها. Voilà باش يتغلق لي كامل ذاك الغرس. J'essaie بيدي نسقمها. معليش وين كان عندي زيادة ومضرب ما فيهش نسقمها، y a aucun problème. وين كان عندي بزيادة نحيه ونسقم المضرب اللي ما فيهش، y a aucun problème. كيما راني ندير هكا، لاخاطش كيما نعرفو فرينه الارز ولا الذرة ولا دقيق الارز ولا الذرة صعيب شوية، لازم نروحو معاه بالعقل باش نتحصلوا على نتيجة مليحة، وهكا ناكلوا البراج نتاعنا بالصحة والراحة. Voilà une fois سقمت الدائرة نتاعي، j'essaie نسقم كاع les côtés. Voilà بيدي. Voilà j'essaie نسقمهم كامل. في هذه المرحلة ناخذ هذاك la feuille نحطها فوق la deuxième feuille avec un rouleau بحلال، on essaie نزيد نفتحها شوية عادي كيما نفتحو عجينه البراج العادية. واش هي نروحو بالعقل نسيو نسووها، نديرو كامل les côtés نفس الحجم. Voilà نزيدو نفتحوها. Regardez voilà باش نرققوها شوية، ما نديروهاش خشينه بزاف باش تجينا شابه وطيب مليح. يجو فيها هذوك les 3 étages، la pâte عجينه الغرس وكذلك la pâte من الفوق، يجي الغرس au milieu. J'essaie de l'aplatir هكا petit à petit délicatement نروحو معاها. Voilà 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 regardez avec moi. Voilà voilà بعد ما بسطتها مليح هاد المرحلة نزيد نسقمها شوية. Voilà غير بيدي j'essaie نسقمها le maximum باش نتحصل على شكل مليح، على شكل متساوي. Après vous faites الاشكال اللي تبغوها. انا رايحة نديرها à l'ancienne، رايحة نقطعها بالموس à l'ancienne. نغسل يديا ونرجع لكم. رايحة نديرها à l'ancienne، تحبوا avec des moules كيما تحبوا ديروا. انا رايحة نقطعها كي زمان. Voilà regardez نروحو معاها بالعقل délicatement، نروحو معاها. Regardez à l'aide d'un couteau غير بالموس نقطعها كيما راكو تشوفوا. ما نحبش نكوبي وندير هذاك le montage et tout، j'aime bien la vidéo نديرها قباله، c'est pour ça نطول شوية باش تشوفوا كامل les étapes معايا، واي وحده تشوف la vidéo رايحة تفهم. Voilà bon انا لهنا درتهم des carreaux، دوك نتوما واش تحبوا كيما حبيتو قطعوهم، même avec un emporte-pièce ثانيك تقدروا تقطعوهم، c'est comme vous voulez. Voilà بعد ما قطعتهم regardez de cette façon ناخذ الطاجين تاعي. Voilà. طاجين تاعي درتو يسخن، نديرو feu moyen. Regardez, feu moyen. ناخذ toujours un papier cuisson، نقطعو على حجم الطاجين هكا، ونحط le papier cuisson داخل الطاجين تاعي. Bon، الطاجين تاعي درتو من قبل يسخن هكا باش نربحو الوقت. Voilà, regardez هذيك الخبزة نتاعنا اللي خدمناها. نبداو نحو في les morceaux نتاعنا بعد ما قطعناهم. Regardez، نجبدوهم غير بالعقل. Regardez, à l'aide d'un couteau. Voilà, on essaye d'aplatir les quatre côtés. Voilà، باش يجونا كامل كيف كيف. On essaye هكا نمشوهم مع le plan de travail نتاعنا ونحطوهم في الطاجين de cette façon. نزيد ناخذ un autre morceau. Voilà, j'aplatis les quatre côtés. Voilà، نسويهم مليح باش يجوني ملاح الاطراف. Voilà, regardez. Voilà، ونحط في الطاجين تاعي. نزيد لكم un autre. Voilà, j'aplatis les quatre côtés bien. Regardez، ونحط في الطاجين تاعي. Même هذوك الاطراف تاع الدائره. Regardez, j'aplatis ici les trois côtés، يجيني rectangulaire كشغل مثلث. Regardez، ونحط في الطاجين نتاعي. Bon، راني درتهم يطيبوا. نزيد لكم شوية حبات هكا، نزيد لكم شويه، حبيت طيب الحبات تشوفوها. Voilà، انا كنت طيبت من قبل، وجدتهم باش نوريهم لكم. Toujours j'aplatis. ورايحين تانيك بالغرس، رايحين نديرو plein de recettes وحده اخرين. J'ai beaucoup de recettes. هكا ان شاء الله تسيوهم وتنجحوا فيهم. Elles sont bonnes, elles sont très bonnes. نشربوهم بقهوة حليب، نشربوهم aussi باللبن بالرايب. Regardez, regardez، ونروحو معاها غير بالعقل. وكي انا نرفدو فيها ماهيش تتحلنا، ماهيش تتفتت لنا، راهي très bien. Regardez l'épaisseur نتاعها، الحجم نتاعها. Regardez، هايل، ما هو رقيق ما هو خشين. Voilà، نروحو بالعقل، نحطوهم في الطاجين تاعنا غير بالعقل. ناخذ une autre. Voilà, j'essaie toujours بال couteau نجبدها sur le papier cuisson, après sur le plan de travail. Toujours نسوي الاطراف نتاعي. Regardez, regardez، الاطراف كاع مسويين ونحطهم في الطاجين نتاعي. Voilà, c'est très facile à faire. نقدروا نديرو une quantité ونحطوهم dans une boîte. وشن هي la boîte؟ Il faut نفرشوها بال papier cuisson avant ما نحطوهم. نديرو le papier cuisson ونحطوهم ونخلوهم يشدوا لنا مع اللي درنا لهم العسل لداخل. درنا مغرفه تاع قهوة تاع عسل لداخل، يشدوا لنا، وكي نحبوا ناكلو نجبدو نعاودو نسخنوهم. نقدروا نسخنوهم في ال micro-ondes ولا في الطاجين كيما نبغوا، وناكلوهم بالصحة والراحه. Voilà mes amis، البراج تاعنا راهم يطيبوا. انا هادو نخليهم من بعد حنكملهم. Voilà, c'est juste باش نوري لكم كيفاش راهم يطيبوا. Voilà، نمسح le plan de travail نتاعي. Toujours نخدمو ونقو، c'est très important. نغسل يديا ونرجع لكم. انا كنت وجدت une quantité من قبل باش نربحوا الوقت ونوريها لكم. Voilà، كي نقلبوهم toujours نروحو معاهم بالعقل. Regardez، toujours نروحو معاهم بالعقل. Bon، هادو مازال ما حماروليش، نخلوهم حتى يحمارولي من ال côté اللي حطيناهم. Après نقلبوهم غير بالعقل، نقلبوهم على une fourchette ولا une spatule كيما انايا، ولا نقلبوهم délicatement غير بالعقل. ندير يدي من فوق فوق الحبة ونقلب délicatement. Voilà, regardez. Voilà، انا مازال ما حماروليش. Une fois يحمروا من التحت، نقلبوهم يحمروا de l'autre côté، نخلوهم à petit feu. Bon, c'est pas un feu, un petit feu، نديروهم un feu moyen. Voilà، راح لي le mot. Après ما كملناهم، نخليهم يطيبوا على un feu moyen. كي يحمروا من التحت نقلبوهم، نزيدو نعطوا لهم تحميره de l'autre côté. رايحين تحصلوا على هادو البراج اللي راكم تشوفوا فيهم. انا كنت طيبتهم من قبل. Regardez كيفاش يجوني، regardez، محمرين de tous les deux côtés. Voilà، نقسم لكم وحده باش تشوفوا معايا. Regardez, regardez كيفاش يطيبوا، يجوا هايلين، يشدوا روحهم، يجوا طرايه، très bons. يعطيكم الصحة وبصحتكم ان شاء الله. J'espère que تسيوهم وتنجحوا فيهم. ما تنساوش تفعلوا هذاك الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد على قناتي مايريز sans gluten. وبالصحة والراحة البراج sans gluten. Merci, au revoir, à la prochaine ان شاء الله.